السلام عليكم أعزائي عزيزتي في قناة نسيج المعرفة، القناة التي تهتم بالأمور التقنية والثقافية والفكرية والأكاديمية وكل ما يقع على خاطرنا ونود إيجاد حلول له. إذا في هذا اليوم سوف أتحدث على برنامج مهم جدا لا بد أن تقوموا بتنزيله على الحاسوب من أجل التقليص أو التخفيف من مساحة الفيديوهات المحملة وتخفيفها إذ ما أردت أن ترفعها على اليوتيوب أو أردت أن ترسلها في الجيميل أو إلى جهات معينة. هذا البرنامج يمكنك من تخفيف هذه المساحة، وأيضا يخفف عليك ميزانية الإنترنت في حالة ما كنت تستخدم الكات جي عوض شبكة الواي فاي. إذا كنتم أول مرة تشاهد في القناة لا تنسى أن تشترك في القناة والضغط على زر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. إذا أول شيء سوف أقوم بشرحه هو أنني سوف أضع لكم هذا الرابط في أسفل الديسكريبشن. هذا الرابط هو سهل جدا، سوف تقومون بنسخه ومن ثم فتحه على أي شبكة من شبكات الإنترنت. إذا سوف تجدون هذا الرابط متواجد في الديسكريبشن كما سوف تجدونه متواجد بالتعليقات. إذا بعد ذلك سوف نفتح البراوزر الخاص بنا من أجل فتح هذا البرنامج وتحميله بكل سهولة. هذا البرنامج لا يوجد فيه الكثير من المساحة، بل هو فقط برنامج صغير من حيث المساحة وسوف تتمكنون من فتحه بكل سهولة. إذا سوف أفتح هذا البرنامج ثم سوف أضغط على Entrer. إذا فور أن تضغط على Entrer ويفتح معك الموقع بهذا الشكل سوف تجدون بأنه إذا ما كنت تتوفر على حاسوب الماك أوس سوف تحمله من هنا، وإذا كنت تتوفر على الويندوز فسوف تشغله من خلال هذه الروابط. أما إذا كنت تشتغل بالأنظمة الوهمية كالكالي لينكس الأوبونتو ديب فيمكنك أن تحملها من هنا، وهناك عناصر أخرى من التحميل. إذا أول شيء سوف أضغط على الويندوز لأننا سوف نقوم بتنزيلها على الحاسوب. أنا عندي 64 بت وبالتالي فهو يعطيها بشكل تلقائي. إذا داونلود بهذا الشكل ثم سوف ننتظر لوهلة حتى يفتح معنا. بهذا الشكل سوف يقوم البرنامج بالتنزيل على الحاسوب. ففور أن يفتح معنا البرنامج بهذا الشكل، برنامج خفيف جدا ليس فيه سوى 12.9 ميجا أوكتي، وبالتالي فهو ليس بالبرنامج الكبير وأي حاسوب يمكن أن يستخدمه. إذا بهذا الشكل ثم بطبيعة الحال سوف أقوم بتنصيب هذا البرنامج على الحاسوب. إذا بهذا الشكل سوف أقوم بعملية التنصيب عبر الضغط على Next ثم Install ثم ننتظر لوهلة. بعد ذلك سوف نضغط على Finish. إذا بهذا الشكل هكذا يفتح معنا البرنامج بهذا الشكل. إذا فور أن يفتح معنا البرنامج بهذا الشكل من أجل التخفيف سوف أريكم عملية التخفيف من مساحة الفيديو. هنا يوجد عندي فيديو على الديسكتوب، ثم سوف نضغط على فيشيي بهذا الشكل، نضغط على هذه الأيقونة المتواجدة هنا فيشيي ثم نضغط على الفيديو المتواجد هنا ثم نضغط هنا ثم نضغط على أوفغير وننتظر حتى يفتح. إذا بهذا الشكل يكون الفيديو قد وضع كما أنتم تشاهدون الآن. يمكن أن تغيروا على الفورمة الخاصة بالفيديو المسجل، وكذلك يمكن أن تغيروا أيضا من ناحية الريزوليسيون الخاصة به، بمعنى يمكن أن تجعله عريض أو أقل سمكا. ثم كذلك من حيث الفلتر والأوديو وما إلى ذلك هناك تعديلات أخرى، كما يمكن أن تقوم بالتعديل الخاص بالHD وما إلى ذلك. يمكن أن تستخدم جميع الامتيازات المتواجدة هنا، وبالتالي سوف تتمكن من التعديل على الفيديو قبل التخفيف من حجمه. ملاحظة أخيرة هي أنه إذا أردت أن تخفف من حجم فيلم كبير جدا وأن ترفع من الضغط فتضغط على Support iPod 5G بهذا الشكل من أجل التخفيف. ولكن أنا لدي فيديو مقطع قصير فلا داعي لكي أضغط على هذه الأيقونة. إذا بعد أن أضع الفيديو بهذا الشكل سوف أضغط على ديماغي لونكوداج بهذا الشكل وننتظر هنا كما هو مبين لكم، ننتظر حتى ينتهي البرنامج من تخفيف حجم الفيديو. إذا لكي أبين لكم حجم الفيديو قبل أن يقوم بالانتهاء
فكما ترون فهذا يعني الفيديو يتجاوز 145 ميجا أوكتي، وبالتالي فسوف ترون كيف سوف يصبح بعد التخفيف من حجمه. فور أن ينتهي عملية التخفيف من الحجم سوف تظهر معك بهذا الشكل فيل تيرميني، أي أنه انتهى من عملية التخفيف. إذا بعد ذلك سوف نذهب إليه عبر النقر على هذه الأيقونة باركورير، ثم سوف يفتح معنا بهذا الشكل. إذا هذا هو المقطع الفيديو الذي نبحث عليه. سوف نعمل له كوبي ثم نضعه في الديسكتوب بهذا الشكل، ثم ننظر إلى حجمه بعد ذلك. إذا هكذا يكون قد أصبح 43.9 ميجا أوكتي عوض 143. فالجودة لن يعني تكون جودة ضعيفة، بل جودة كما كان في السابق، هكذا بهذا الشكل. الجودة كما ترون جودة عادية جدا وغير ضعيفة. إذا إلى هنا أكون قد انتهيت من شرح برنامج مهم جدا لابد أن يكون في الحاسوب، وهو برنامج الهاند بريك. للمزيد لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على الجرس لكي يصلكم كل جديد، لا تبخلوا علينا بذلك. شاركوا عبر الكومنت واللايك لكي يصلكم كل جديد، ولكي تدعمونا على نشر المزيد إن شاء الله. تحياتي لكم جميعا، وإلى موضوع جديد آخر، خصوصا فيما له علاقة بباك أدوب فوتوشوب، أدوب أوديشن، أدوب بريمير برو، أدوب أفتر إفي، أدوب إليستريتور، والمزيد من البرامج الأخرى في المستقبل القريب. مودتي وتحياتي لكم جميعا. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.